باسل مندلاوي. انا قبل اسبوع طرشنا انا وعمام هالزلمه الخير ابن قمندار البيت بدر الرميض. صباح ابن بدر الرميض قال لي خالي انت منين؟ قلت له انا من دلاوي. قال هلا بريحه هلي. انا من قال لي ريحه هلي وهذا ابن بدر الرميض، قعدت بصفة قلت له شيخنا سولف لي، احنا كلنا اهلك بس الك شي بهذا الكلام. قال بالاربعينيات حولنا على الحمايل. هسه افتر كل العراق ما بها قرية او ديرة يسموها الحمايل، بس مندلي حمايل الاولى وحمايل، كلنا حمايل ان شاء الله. اليوم انا ساعة ب3 الفجر طلعت من كربلاء اريد اشتم ريحة هلي، وانا اليوم اقول لك لا بالله انا ردت تكوم وردت تبيدر هاليوم. تدري ليش شيخنا؟ ابن الجواد هاليوم من يبيدر ما يبقى له شف، من بيدر العام هم يقوم ينطي، مو هيك سيدنا؟ هذا ابن الجواد، ابن الجواد. وانا ايش تدري ايش اقول لك؟ خلي انطيني مجال فدوه اروح لك. اليوم ترى انا اتنومس بين اهلي، انا اتنومس. المثل مديول عرج الساس دساس، وابو عرج النجس يرجع لساسه. ولو شفت الوفا قلعد بعض ناس، اركاض الوفا يركض الناس. خالد الخسرجي انت هاليوم سهمك الراحة، واحنا منقولين وياك، والمنقول هاليوم امير، من قاعد امير مدلل، من يطلع سفير يحمل وياه، مو هيك سيدنا فاضل؟ سفير ياخذ وياه. اقول له المثل مقيول عرج الساس دساس، وابو عرج النجس يرجع لساسه. ولو شفت الوفا قلعد بعض ناس، اركاض الوفا يركض الناس. اكو يخسر ويربح باول الداس، واكو قبل اللعب خسران داسه. اخذ من عند مصاب حسين مقياس، ربح والموت اجت يمه الناس. ضريح حسين من بعيد تنباس، ضريح حسين من بعيد تنباس، تصلي عليه السمة وتنعرج راسه، خوة ما تصح خوة العباس. اليوم احنا هالمندلي ودياله كلنا خوة، بل العراق كله اليوم حتى ما نميز. خوة ما تصح خوة العباس، باع عمره لخي حسين من ساسه، وظلت خوته لحسين مقياس. دقل لي هو ياهو الذي ينقاس بقياسه، اكو واحد ينقاس بقياس العباس. وخالي وانت من جود العباس عندك جود، لان هاليوم ما دام متمسك بمحمد وآل محمد، اللهم صل على محمد، عندك جود وعندك عفو وعندك شيم وعندك شجاعة. السيد تفضل قال يتغرم، نعم بالله هذا بيت الشعر من يندق هاليوم عنده شعار تقصير وتغريم وتأديب، كلهن يترتبن على الخسرجي، نقصره ونأدبه ونغرمه. ولكن شلون تأديب ابن الجواد؟ وانت هاليوم الك ولابوك خالي، هاليوم الك، ما انا ما جاي اجملك، انا احكي الواقع. ساعة ب3 بالليل هاليوم اجيت ردت اصير اصغر امير بهاي الجلسة حتى اطلع سفير، حتى اطلع سفير. هاليوم تعلمنا من زين العابدين جد هالزلمه اللي قاعد يمه خالي، واحنا كلنا خدام له. هاليوم ولو انا اطول المجلس، بس والله هاليوم ريحه هلي دا اشتم انا. زين العابدين يقول فد يوم من الايام طرش بطرشه، طب باحد الضيعات زرع، صاحب الزرع اجا مهفي منك ركض، قال هجمت بيتي هاليوم. قال له شلون؟ قال العدي والما عدي هاليوم خليته على هالزرع، وبصخ بوجهه اجلكم الله. قال له قدم لي كم زرعت في هذه الضيعة؟ قال له 1000 درهم. لكم في رسول الله أسوة حسنة، هذا من رسول الله. قال له تفضل 1000 درهم. قال له ايش قد مخلي ببالك هاليوم تنتج وتربح من هالضيعة الزرع؟ قال له 1000 درهم. قال له تفضل، صار 2000 خالي. قال له ايش قد ناوي اذا الله انطاك عمر تزرع؟ قال له 1000 درهم انطاه، صار 3. قال له هذا هو اخويا. قال لي صعد ومشى بطرشته. هذا الزلمة قال له اشو هذا خير، انا بصخت بوجهه اليوم وتعديت عليه، اشو اكرمني؟ قال له ما عرفت منو؟ هذا ابن رسول الله زين العابدين. قام يلطم، ركض لحقه، قال له العفو سيدي. قال له نحن قوم نرد الإساءة بالإحسان. بالإحسان. البيدر بيدر عمي. هاليوم المرواني لا يشمع كيسه ولا هاليوم ينقص من بيدره شيء، لا بالله، إلك ولهلك. وأنا أعتذر عن الإطالة. صلوا على محمد وآل محمد.